انا اجيت للبيت شفت انت ما مسوي اكل. حبيبتي، انا كلش اعتذر من عندك، نسيت انه اليوم دوري بالطبخ. okay حبيبتي، هسه راح اقوم اطبخ واجهز الاكل. مع السلامة، احبك. وين الاكل؟ ما طبخت اليوم. وليش ما طبختي؟ انا شو متزوجك؟ عشان انت متزوج بس انا اطبخ لك؟ لا، مو بس طبخ، طبخ، غسل، ترتيب البيت. شنو المشكلة سويته؟ انه ما راح اسوي شيء؟ انا نسيت المحامي مالتي، التقي بالمحكمة، متأكد انه حق راح ينتصر. اعتذر من عندك، راح اسد تليفوني بوجهك. راح اوقفك ورا هاي المشكلة؟ لك انت لو رجال كان جيت هسه. باكر من الصبح حاج من الولد عمي على بيتكم، الا حرق السيارة والبيت. لو شفتك انا كنت لك كتلة من هاي تمام. ما تعرف انا منو، ما تعرف انا منو، ما تعرف من هيك يصير بيه. موعد يوم 27، يعني بعد شهر. ما ادري، لازم اشوف بالدفتر اذا عندي وقت. نعم، اقدر بعد شهر، عندي مجال. الساعة 3. شكرا، مع السلامة. بعد يومين؟ ما شوي اذا بعد يومين اقدر لولا، بلكي اسوق علينا صاروخ. بعد برا اضرب السيارة، منو قاعد احنا من اليوم عايشين؟